غنمشيو نشوفوا مدينة دنفر كيفاش عامله، وباش نمشيو غنجربوا التسلا، السيارة التي تقود نفسها بنفسها. الطوموبيله كتسوق بوحدها دابا، زول يدو. Will the wheel turn? I can still go to another lane if I want to. ملي تقرب عند شي طوموبيله كتفراني الراس. الطوموبيله فرانات، هو ما حداش بيض المرة كتفراني الراس. العجب خايف يوصلوا هاد الناس، والله الا العجب. كتباركي الراس، كي حاديه ما والو. البلاصة هي هنايا درايم هادشي. That's so cool. She's a little slow, but yeah, she gets there. Yeah, take your time, girl. Not something we need to rush. درايم هاد العجب صح. Wow. Nice. واش تشارجي التليفون ديالك، غينزلوا اللين كيتشارج. ولا بغيتي تتفرج نتفليكس، التلفازه عاملين التلفازه في الطوموبيل. اخا الافلام يخدموا، ولكن غير ملي كتكون الطوموبيل واقفة. الدراري سوف تسافرون عبر الزمن. اوتيلات قدامين ديال امريكا، اوبيرا انتهت. But yeah, it's super ambient. Even if we like انتهت راه قهوة، تقدر تجي تشرب اتاي ولا قهوة. والفوقي راه اوتيل، كاينين بيوت الفوقي، كاين الشامبرات وكذا، 4 طبقات. وهاد البلاصة هادي خدامه من 1892. فين غنتعشاو اليوم؟ شوفوا شي بلاصة هنايا نداخل نتعشى. دراري صباحكم جميل، شارجينا نكملوا الطريق ان شاء الله. دراري وقفنا نتعشاو. اشني كوموندات ميلاني، وراه في عندنا غروب الشمس. دراري صباح الخير. صباح الخير. وقفنا في هاد البلاصة هادي نشوفوا ما نفطروا. جبرتيونا وصلنا كانساس، ولاية كانساس، جات في الوسط امريكان، ما فيها مي كا ما فيها والو. حسيت ديال ديك المدن اللي كيكونوا فيهم 10 ولا 15 ديال الناس، وما هاد فيها واحد ريستورا صغيرة، واحد بومبا د ليسانس وشي 8 ديال الديور. حاجة اللي واعرة الرخاء. الدراري فطور جا دقيقة كنوصل. واحد قضية عندهم واعرانين قهوة، ملي كيعطيك كاس د قهوة شحال ما شربتي كيسان د قهوة كيحسبوا لك كاس واحد. الدراري حنا شبرنا الطريق عاود، باقا لنا 20 ساعة باش نوصلوا لنيويورك. الدراري وقفة استراحة على ماشي نوصلوا لنيويورك. وصلنا لبنسلفانيا دابا، خاصنا شي 4 سوايع نوصلوا لنيويورك. ميلاني كتعمل كلشي، كتسوق، تخسر الدجاج. أوه. لقد وصلنا. الله يا ربي، بعد مرور 21 يوم ديال السوقان، مشيت بلا لحية رجعت باللحية والشعار. طلعوا الحوايج من الدار، جني الحوايج اللي خصنا نطلعوا. والله الا الطوموبيل نفعاتنا. نتمنى يكون عجبكم فلوق اليوم وعجبكم هذا التريب. تلاقاو في فيديو اللي ماجي ان شاء الله. ليلتكم سعيدة وتهلاو. See you in the next one. Bye guys.